لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: إن الدين عند الله الإسلام. وقال: ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. وقال تعالى: ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. وروى الترمذي في سننه عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يأتي على الناس زمان الصابر فيهم على دينه كالقابض على الجمر، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أيها العلماء الأفاضل والضيوف الكرام والطلاب العظام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنه لمن سعادة حظي أن الله تبارك وتعالى أتاح لي فرصة سعيدة لإلقاء خطبة وجيزة على عنوان ردة فكرية والمجتمع الإسلامي بين هؤلاء المشايخ العظام والضيوف الكرام. أيها الإخوة في الله، مما لا شك فيه أننا نعيش في زمان عم فيه الارتداد بين الفتيات والفتيان المسلمين، فنرى كثيرا منهم يتأثرون بأفكار غير سليمة، ومن ثم يعترضون على الإسلام وتعاليمه ويستهزئون بها. نشاهد بعضا منهم يعترضون على الحجاب والطلاق وتعدد الأزواج وما إليها من الأحكام الشرعية الثابتة بالقرآن الكريم والأحاديث النبوية. يقول الشيخ أبو الحسن علي الندوي رحمه الله في كتابه: شهد التاريخ الإسلامي حوادث ردة عديدة، أبرزها ردة القبائل العربية بعد وفاة رسول الله صلى الله عليه وسلم، حينما أنكروا أداء الزكاة. ولكن قام أبو بكر رضي الله عنه سدا منيعا ضد هذه الردة، وأظهر جرأة إيمانية ليس لها مثيل في التاريخ، وقال جملة تاريخية: أينقص الدين وأنا حي. ومنها حركة التنصر التي انتشرت في إسبانيا بعد جلاء المسلمين. يقول الشيخ أبو الحسن: ولكنها حوادث نادرة جدا. وأضاف قائلا: ولكن جرب العالم الإسلامي في العهد الأخير ردة اتسعت عالم الإسلام من أقصاه إلى أقصاه، ونبذت جميع حركات الردة التي سبقتها في العموم
وفي القوة، ولم يخل منها قطر، وقلما خلت منها أسرة من أسر المسلمين. هي ردة تلت غصب أوروبا للشرق الإسلامي، الغصب السياسي والثقافي، وهي أعظم ردة ظهرت في عالم الإسلام وفي تاريخ الإسلام منذ عهد الرسول صلى الله عليه وسلم إلى يوم الناس هذا. أيها الحضور الكرام، ليست المسألة انحطاط في الأخلاق وذوق للعبادات وترك للشعائر وتقليد للأجانب، ولكن مسألة العالم الإسلامي اليوم أعظم وأضخم من كل ذلك. إنها مسألة كفر وإيمان، إنها مسألة بقاء على الإسلام وخلع له، فيجب على المسلمين عامة وعلى العلماء خاصة أن يهتموا بهذا الأمر الهام ويعقدوا محاضرات علمية يشارك فيها الفتيات والفتيان المسلمون بين الفتيات والفتيان المسلمين الذين يدرسون في مدارس وكليات عصرية ولهم مخالطة كثيرة بغير المسلمين، فأعداء الإسلام يبذلون كل جهد في إضلال الفتيات المسلمات مع مساعدة من المنظمات الهندوسية الكثيرة، وهم يتقربون إليهن بحيل ووسائل مختلفة. تحررن من الطلاق والحلالة، ولا تلدن إلا ولدا أو ولدين، وما إلى ذلك من الكلمات الفاسدة المضلة. وقد حولوا كثير من المسلمات إلى الهندوسية. أيها الحضور الكرام، فمسؤوليتنا كبيرة في هذا الوقت، فالأئمة يجب عليهم أن يكتبوا ضد الارتداد من منابرهم، والمسؤولون عن المدرسة يلزمهم أن يعدوا طلابهم لمواجهة اعتراضات وشبهات تعرض من قبل المسلمين الضعفاء كي يجيبوهم إجابة مقنعة، ولا يمكن ذلك إلا بإقامة سلسلة المحاضرات العلمية في المدارس والجامعات الدينية. أيها العلماء الأفاضل، إنها فريضة لا تحتمل التأخير ولا تأخير يوم واحد، فالمسلمون الهنود يواجهون اليوم ردة عنيفة منتشرة في جميع أنحاء البلاد، من شرقها إلى غربها ومن شمالها إلى جنوبها. إنها